فين؟ رايحين نجيب توتوات العيد. excited؟ Yes. yes yes نوزعها فين؟ الجامع. شطورين. ملك السنه دي كانت عايزه تعمل توزيعات توزعها في صلاه العيد. اصعب مرحله كانت ان احنا نلاقي الكيس، ما كنتش فاكره ان الموضوع صعب كده. بعد تدوير كتير قوي لقينا الكيس ده، لقيناه شكله لذيذ ومش محتاج اي اضافات ولا ستيكرز، لان احنا برضو ما كناش لاقيين ستيكر. احنا بعد كده بقى نجيب الحاجات اللي هنحطها في الاكياس. جبنا البونبوني ده ومستو ان هو بيتباع بالكيلو، وعشان كل الاطفال بتحب الشوكولاته فجبت هوهوز. روحنا البيت وبدانا بقى ان احنا نجمع الحاجات مع بعض ونبدا ان احنا نعبي الاكياس. بيني وبينكم انا كنت مبسوطه اكتر من الولاد، الموضوع لذيذ قوي، سبيشالي انك بتبقي عارفه انك بتعملي حاجه عشان تحببي الاطفال في الصلاه. وملك حبت صلاه العيد بالطريقه دي، عشان لما كانت بتروح تصلي بتلاقي كل الناس بتوزع عليها حاجات حلوه كتير. قفلناه بالطريقه دي عشان يبقى شكله لذيذ وحلو. والحقيقه ليلى كان دورها بس انها تدوق لنا البونبوني وتخلص لنا الحاجات اللي احنا جبناها. الموضوع ده كلفني بالظبط 450 جنيه، 50 جنيه الاكياس و400 جنيه الحلويات. بس انتوا ممكن تتكلفوا طبعا اقل بكتير من كده لو جبتوا حاجات تانية وجبتوا حاجات بالجمله. الباسكت ده كان عندنا جمعنا فيه الحاجات عشان يبقى شكله حلو يوم صلاة العيد. يمكن كان عندي طموحات ان نعمل حاجات ليها علاقة بالعيد اكتر وعليها خرفان، بس انا مبسوطة بالنتيجة وان احنا قدرنا نعمل كل ده بالامكانيات اللي احنا لقيناها.